السلام عليكم ومرحبا بكم في عدد جديد من برنامج عيش تشوف. في الاونة الاخيرة كثرت الهضرة على العنف ضد المراة والحقره، c'est pour ça حبينا نديرو une expérience نشوفوا المراة كي تتعرض للحقره est-ce que كاين اللي يتدخل ولا لا. لا بلا ما نطول عليكم شوفوا معنا. امشي. ليش عطيني دوزاني؟ بلعي فمك، امشي امشي. ما تركبنيش. هاي معايا انت واش دخلك؟ كيف ما واش دخلني الطفل؟ هاي معايا انت واش دخلك؟ هاي معايا انت واش دخلك؟ تركبني. انا تبدا تشوفي في الغاشي، يعني نهضر معاك ارواحي، انا نهضر معاك، انا نهضر معاك، انا نهضر معاك. واش راكي دايرين لهنا؟ بلعي فمك، بلعي بلعي. صافي ولا تضرب فيها. واش دخلك انت شريكي؟ واش دخلك؟ راسك يابس انت ياك. ماشي problème تاعك. سلام. انا نهضر معاك انا بخير. ماشي واش راكي دير؟ راح يعني نهضر معاك. معليش على ما بالي. مليح ضرب طفل. معليش شريكي نحي يدك، نحي يدك. صاحبي والله ما مليح ضرب. معليش معليش صاحبي نحي يدك، نحي يدك. ضربهاش. يا اخو ما انت راسك معليش تهبلك يا اخو، تهبل تهبل. سامحني دقيقة، سامحني بالعقل. يهبلوك يا اخو، يا خونا خونا ربي يهبلوك. يهديك، ماشي هكذا راجل تضرب في طفله عيب عليك. لو كانت في يا بلاصتي خونا، تقتلها ماشي تقتلها كتضربها. غدوه تقدر تكون مرتك يا اخو، كيما غدوه تقدر تكون مرتك، كيما تقدر تكون اختك برا. لو كانت في خونا. بلاصتي ماشي غير يا خونا، تقتلها. صلي على النبي، معليش معليش صلي على النبي. عليه الصلاة والسلام. شوف عليه هذه الصلاة كاع والسلام. دقيقة ناقصه. ارواحي لهنا، ارواحي لهنا راني نهضر معاك. ما كان والو يا اخي. انا مع دخلك هاي معايا شريك، هاي معايا. ارواحي ارواحي. ما تضربش ما تضربش طفله. اي اي هكا تحبي انت، هكا تحبي هذا. انا نهضر معاك. روحي دوك نسقلك، روحي. عطيني لا في وسط تليفون. الرجال يا اخو دوك انا نهضر جاي معاك. ترجع. انا زوج رجال نهضروا معاك. واحد منا برجع، مانيش حاب نقابلها، مانيش حاب نقابلها. اروح ها اروح معانا ها. خاف ربي، معليش معليش. ارواحي تبروفوكي بيك ولا عفسات ارواحي. اي دير مشكل روحك خطيك. ارواحي ارواحي انا نهضر معاك. الدار عندك؟ عندي اختي في عندك الدار. خلاص خلاص ديرها اختك، ديرها قادرنا يا اخوان. واش دخلك انت يا اخو؟ دخلني اختي، اختي هذه فله. اي واسمك ما هي معاك، هذه اختي ما فله. تبداش تطيح شريكي، ما تبداش تطيح، ما تبداش تطيح، واسمك؟ ما تبداش تطيح. اعطي لها تليفون، أوه. اعطي لها ارواح. تليفون. انا نهضر معاك، انا نهضر معاك. ادخلي في الطونوبيل. انا نهضر، اعطي لها أدخلي في تليفون الطونوبيل. دوك تركب في الطونوبيل. يا دخلي في الطونوبيل. واسمك؟ انا نهضر معاك زوج. كاع زيادة استغفر الله استغفر. انا خصوصا ما كان والو، انا خصوصا ما ما كان والو. كيما تقدر انت تكون غلط، كيما تقدر تكون هي غلطه. بصح يا خو لا تقول la fiancée تاعك حتعيش معاها حياة يا خو، لازم تلقاو حل بالعقل، ماشي كل دوره الضرب كل دوره الاخر، هذه ما تخرجكش طريق. انا خاوتك انا نهضروا معاك، انا خاوتك normal يا خو، هنا خاوتك انا نهضروا معاك normal، انا فاهم فيك الدنيا. انت علاش intervenit يا اخو؟ انت علاش؟ كيفاش انت علاش شوف الباطل ما intervenit يا خو؟ تهضرش. ماشي عيب. لا لا خويا. كي نهضر معاك انا ما كان زعما تدوري الغاشي وتدوري في الناس وتدوري في واحد ما حيدخل روحه. ما نماتش ما نماتش. انت واش راكي ديري هنا؟ هنا واش جابك لهنا؟ ماشي انت problème تاعك. بلعي فمك، ماشي problème. بلعي فمك، بلعي فمك دوك نكرفصلك وجهك. ما نماتش ما نماتش. صاحبي الطفلة هذه ما تضربهاش. صح وليا يا اخي. شريكي دوك نولي نضرب الرجال انايا، معليش دوك نولي نضرب الرجال. ارواحي لهنا. والو ليا. دوك نولي نضرب الرجال واحد ما دور يهضر. ليا وما تدورش ليا. كيفاش؟ دور ليا وما تدورش ليا. وعلاش واش تجيك انت هديه؟ واش تجيني؟ ماشي مليح تضرب طفله في وسط الغاشي، دوك الغاشي كاع راه يتفرج فيها. انت اللي راك تدور لهنا. راح واحد ما يهدر شريكي، واحد ما يهدر. ديها بعيد وضربها تعرفها. نعرفها نعرفها نعرفها. جيت جايز في طوموبيل لقيتها لهنا وهي قالت لي راني في بلاصة واحدة اخرى. non seulement طفله وانت مصغر ما شاء الله، باين وليد فاميليا ماشي عريان، علاش نخليك توصل لبلاصه اللي ماشي تاعك؟ علاه خو؟ وكان شتك عريان والله ما نحبس. ما نحبسوش. شوف حبست قطعت الطريق، شوف ها هاك شوف. تسمى انت بيك انت اللي بيك انا ماشي هي. يا ودي في زوج علاه يا خو. في زوج نسقوا عليكم. علاه. سقوا عليها هي ثاني يا خو، سقوا معليش بصح عليها. انت راجل، انت مرتك، انت راجل تدخل la fiancée تاعك، انت اللي تكاكيها. عطيني تليفوني. لا لا معاك. انا عارفه بصح عطيني تليفوني ربي يسلمك. فاهم بشوية تا وياها صاحبي اختي. صلي على النبي قالت شي دقيقة صاحبي نهضر نهضر معاها نهضر معاها نهضر معاها، ما نحبش الحقره هذه نحبها معاها. ماشي حقره يا خو، ماشي يا حقره. اخو هاي هضر معايا هضر معايا. اعطيني التليفون. كيفاش هاي معايا الطفلة؟ هاي معاك. هاي معايا الطفلة. ضربك دركا ولا والو؟ ضربني هاي معايا. ما كاش اسمع. لا لا صايم ما تحقروش. اصبر اصبر. انا نضربها انا ما انت وانت كي داك الناس تعرفها. الوليه الوليه واحد ما يعرفها يا اخو. بالاخر. انت كي داك الناس تعرفها الطفلة، الطفلة هي معايا يا اخو، الطفلة هي معايا. ما عطيناش تليفون، هي معايا الطفلة. هاي قالت لك عطيني تليفوني وربي يسهل عليك يا اخو. يا اخو عطيها تليفون، عباك بلا حندير لك فوتوكوبي هذا النواطي يا اخي. عطيها تليفون، عطيها تليفون نهضر معاك. معليش ماشي هكا كاين. دور بيك الغاشي هنا ولا والو؟ صاحبي شوف، كي تلحق بلاصة ما تقدرش تتفاهم، يقول لك ابغض الحلال عند الله الطلاق. يا اخي الناس مزوجه وطلقت، هذه تاع تضربها تطيح شو ما يصرى لها، هي ما في الخير وانت ما في الخير. علاش خويا مشكل رجليوه بيناتكم برزانه وربي يكمل ما بيناتكم، كاع الناس عندها مشاكل. هذا هو الجزيري والفحل تاع صالي، كي يشوف منكر يحب يبدل. كيما نقولوا الله يبارك اليوم كنتوا جزائريين، كيما نقولوا ربي يهنيكم برك. انا ما نبغيش الحقره اخويا، سمعتني؟ انا affaire تاع حقره كيما هكا وعني شفت ديكا وكاع، سمعت؟ ما نبغيش وحده تحقر كيما ما نبغيش على اختي ما نبغيش على ولو كان زعما شفني انا نضرب في راجل ولا t'intervenir في ميزك خويا. علاش هذه من جات طفله ولا ما تحسبهاش كيما هكا كي جات طفله ولا حاجة n'importe quoi خويا، c'est بزاف خويا. كيما شفتوا الجزائري كي يكون يتنضرب واحد ما يسلكو، mais بصح المراة اذا كانت تنضرب يسلكوا ويزيدوا يضربوا من الفوق. هذا c'était l'épisode تاع نهار اليوم، مازال نتلاقاو في موضوع جديد وفي حلقة جديدة. انا ما بقى لي غير نقول لكم تهلاو في روحكم، سلام.